ممثل أراد الدنيا وربنا أراد له الآخرة. لو عايزين تعرفوا مين هو الممثل ده وقصته إيه، خليكم معايا لنهاية الفيديو ويلا بينا نبتدي. الممثل ده اسمه شلاضيمو، من مواليد بني سويف، وكان واحد من أشهر الكومبارسات في السينما المصرية، وكانت ملامحه الحادة سبب في تقديمه أدوار الشر، لكنه في الحقيقة كان قلبه أبيض وطيب جدا ودمه خفيف، وكان محبوب كمان من كل اللي حواليه. أهله سموه شلاضيمو لأن زمان في مصر كان في عائلات بتسمي ولادها أسماء غريبة عشان يعيشوا وما يموتوش، أو منعا للحسد. عشان كده أهله سموه شلاضيمو خوفا عليه من الحسد. الفنان أنور وجدي هو اللي اكتشف شلاضيمو وقدمه سنة 1947 في فيلم قلبي دليلي مع الفنانة الراحلة ليلى مراد. شارك شلاضيمو في أكتر من 20 فيلم، من بينهم قطار الليل، واتشهر بشخصية حنظلة في فيلم عنتر بن شداد. ابتعد شلاضيمو عن أدوار الشر ومثل دور واحد سكران في فيلم خلخال حبيبي سنة 1960. وحب الراقصة الشهيرة زينات علوي. اتقدم شلاضيمو لزينات علوي وقال لها إنه بيحبها. ضحكت زينات وقالت له ما ينفعش، أنا مسلمة وإنت مسيحي. سمع شلاضيمو الكلمتين وجري بسرعة على الأزهر عشان يعلن إسلامه عشان يتجوزها. ولما رجع لها عشان يتقدم لها تاني قال لها أنا أسلمت خلاص. ضحكت تاني وقالت له أنت نسيت نفسك ولا إيه؟ أنت عايز تتجوزني أنا اللي بيجري ورايا رشدي أباظة هتجوز كومبارس زيك أنت؟ شلاضيمو ما صدقش اللي سمعه وجاله حالة اكتئاب شديدة جدا، واعتزل الناس لفترة طويلة. خلال فترة اعتزال شلاضيمو للناس قعد يفكر في دينه الجديد، وهو الدين الإسلامي اللي اعتنقه عشان الست اللي كان بيحبها واللي كان عايز يتجوزها. بدأ شلاضيمو يقرأ كتير عن الدين الإسلامي، وبقى يروح يصلي صلواته في المسجد، وبدأ كمان يقرأ القرآن الكريم، وانتشرت قصته في الوسط الفني كله وقتها. عرف الفنان عماد حمدي إن شلاضيمو بيتمنى إنه يسافر يحج، فتكفل الفنان عماد حمدي برحلة الحج لشلاضيمو، وسافر فعلا لتأدية مناسك الحج، وهناك مات شلاضيمو على جبل عرفات واتدفن هناك. وبس كده. لو عجبكم الفيديو ما تنسوش تشتركوا في القناة وتفعلوا زر الجرس عشان يوصلكم كل جديد.